وقف دماغك عن صغر النفس. واحد من المشهورين اللي عاشوا الفكر ده يهوذا مثلا. يهوذا طبعا كان عنده صغر نفس فظيع بعد العملة السوداء. كان ممكن يفكر قد ايه المسيح كان بياخدني بالحضن كل شوية، امبارح بيحط اللقمة في بقي، بيحبني جدا، مميزني عن بقية اخواتي، فطبيعي هيسامحني. ده بقى ايه تفكير السليم. انما صغر النفس، انا خنته، انا السبب في كل المشاكل، انا اللي ضيعت الدنيا، مش معقول حد هيحترمني ولا يحبني بعد كده، انا استاهل اموت 100 مرة، انا بس. وكملت بالانتحار لانه فكر مرفوض. تلاقي ربنا لو كان طالي وشوشه في الوقت ده كان هيقول له ايه يا ابني، ايه، وقف دماغك، كل اللي بتفكر فيه غلط، انا عاوزك تتوب، انا قبلك، انا بحبك، انا ما اتغيرتش من ناحيتك يا سيدي، انا كده كده كنت هفدي الناس وهموت كده كده. انما هو مش بيسمع. طبعا دي اللي حصلت فعلا لما راح لليهود يقول لهم ايه، بيحاول يصلح الموقف. اخطأت اذ سلمت دما بريئا، بس دول طبعا الناس ايه شياطين، فقالوا ماذا علينا انت ابصر، يعني انت حر، بس احنا بقى خلاص مفيش تراجع عن الاتفاق. فهو راح للناس الغلط، راح للناس اللي كملوا عليه. ده لو راح للرسل وقال لهم شفتوا انا عملت ايه، انا سلمته بايدي، انا خنته، كان اكيد واحد منهم هيحضنه ويقول له كلنا طلعنا جبنة، سوري يعني، كلنا شكينا وخفنا، كلنا جرينا. كان بطرس هياخده في الحضن ويقول له يا سيدي ده انا حلفت ولعنت وقلت ما اعرفوش كذا مرة. وكانوا هيبقوا كلهم ايه، بيقولوا له ما تخافش وحنين وهيسامحنا وقال لنا هقوم وهيتصرف. بس هو راح للناس الغلط. ففي ناس غلط تكمل عليك. روشتة العلاج، اول نقطة راقب الفكر. الواحد كده يبقى صريح مع نفسه ويحاول فعلا يكتشف مخه بيروح فين. فالاول راقب عقلك، هتكتشف انه طريقة تفكيرك غلط وبالتالي كل حاجة في حياتك ملخبطة. تاني حاجة حارب مخك بالصلاة والإنجيل، مفيش حل تاني. هتقولي اقعد قدام التلفزيون عشان انسى، اول ما هتطفي التلفزيون مخك هيرجع تاني. تالت نقطة مهمة، اكشف افكارك. يبقى انت اكشف الفكر، لان الفكرة لما تطلع لبره تتحرق. اخر نقطة تقديس الفكر، يعني ايه، خلي مخك مشغول بحاجة حلوة،